سلام سلام، عندك عرس، خطبة، عشاء، ختانة، شوفة وما لقيتيش واش تلبسي. اليوم Série Collection جابت لكم la robe داليا. كيما راكم تشوفوا، le perlage ديالها حر. عندنا tissu تاعها كريب سكوبا، يتجعد على حساب اللحم. عندنا les tailles من 36 حتى ل 56. كيما راكم تشوفوا، تصوير حقيقيه، les photos حقيقيين من تصويرنا. عندنا les couleurs كالعادة الصيفية والربيعيه، كيما le bleu roi، le rouge، le noir، le blanc et bien sûr l'orange. وزدنا لكم حتى العرايس le rose clair. اللي تحبوه، اللي حابة دير une commande، عندنا توصيل 58 ولاية مع service يا ليدين. اللي حابة دير une commande، ما عليكم غير تبعتوا لنا معلوماتكم في بريد صفحه. مرحبا بكم.